حضرة المدير هي الشاحنة. وشو فيها رستم؟ هي لا تتدخل فيها أبدا، لا أنا سمعت ولا أنت عرفت. هي الشغلة رح تبقى بيناتنا يا رستم. ولو حضرة المدير، عن إذنك لأعطيهم خبر. ألو سيد تركي. باران أنت حر، آزاد رح يطول شغله شوي. أنت بتقدر تروح باران، بس هدول رح يقتلوها جوا. يمكن القاضي ما يوقفها، بس إذا صدر أمر توقيف أنا بحكي مع مدير السجن وأنا بحميها من المنظمة. خير اللي فيها شي رجلك؟ عندي مشكلة بركبتي من أيام الجبل. السيد أوصال اهتم فيكن منيح وقت رحتوا لعنده؟ يعطيه العافية، اهتم منيح. آغا، المينا خالص، شو منطالع البضاعة؟ استنى شوي صغيرة كمان، خليهم يبلعوا الطعم. وقف، شو عم بيصير يا؟ معلم، صارت البضاعة معنا. الو، ماشي. وقفوا الشاحنة آغا. هلا منروح على رواق، برواق منروح منحمل بضاعتنا بإيدينا. خليها تمر. خلص ابني اتركها. يلا امشي امشي. خلص.